خف قلبي اليوم متهول متيم إسرها لم يفت مقبول وما سعاد غدا قلبين إذ رحلوا إلا أقل غضي الطرف مكحول هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصر منها ولا طول تجلو عوارض ذي ظلم إذا ابتسمت كأنه منهل بالراح معلول شجت بذي شبك من ماء محلية صاف لأبطح أضحى وهو مشمول تنفي الرياح القذى عنه وأفرقه من صوب سارية بدنيا عالين أكرم بها خلة لو أنها صدقت موعدها قول وأن النصح مقبول لكنها خلة قد صيت من دمها فجر وولع وإخلاف وتبديل فما تدوم على حال تكون بها كما تلون في أثوابها الغول ولا تمسك بالعهد الذي زعمت ولا تمسك بالوصل الذي زعمت إلا كما يمسك الماء الغرق